السلام عليكم ورحمة الله خواتاتي وخوتي وميماتي، كنبوس على ايدياتكم ميماتي الغزالات. كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. غبورات هادي قولوا لي. اش غادي نقول لكم؟ غير مع هاد الجو، مع البرد والشتاء والمرض، الحمد لله اللهم لك الحمد. كنت عيانه شوية، ولكن قلت ضروري اليوم غادي نصور هاد الفيديو، غادي نحطو لخواتاتي وميماتي الغزالات وحتى خوتي، حيت كاين اللي كيعاني من النحافه المفرطة وباغي حتى هو يعني يكسب الصحة ديالو. هاد الوصفة اللي غادي نعطيكم خطيرة ومجربه، كنديرها لراسي، كنديرها لصحاباتي، كنبيعها ليهم، ولكن انا ان شاء الله دابا ما غاديش نبيعها لكم، غادي نعطيها لكم لانها مضمونه وغترحموا ليا عليها الوالدين، لانها كتعطي النتيجة ديالها في الاسبوع الاول. تيبانوا لك اختي الحنيكات، يدياتك بداو حتى همايا كيف ما كنقولوا كيتبرموا، يعني كيغلاضوا شوية، الصيغان ديالك، المهم كتبان كاملة كتبداي تغلاضي. والبنات انا باش نكون معكم صريحه، انا نهار الاول فاش فتحت هذه القناة كنقول لكم انني نكون صريحه معكم. شوفوا البنات، بالنسبة للبنات او السيدات اللي تيقول لك انا باغا نكبر غير المناطق الانثوية، شوفوا البنات راه واخا تاخذي مثلا الفانيد او ال sirop او لا ديري اللحسه او ما نعرف شنو، الا كانت الفورمة ديالك مثلا انت عندك المناطق الانثوية واخا كتكوني ضعيفة، يعني كيبين يعني الشكل ديال الجسم ديالك، راه كتغلاضي على داك الشكل ديال الجسم ديالك. كنتي مثلا كتغلاضي كلك، راكي كتغلاضي كلك. باش نكونوا واقعيين، انا ما فياش الكذوب، عزيز عليا نكون نيشان، ولا تفرجتي ليا في الفيديو وطبقتيه كيعطيك النتيجة، ما تقوليش انه لا راه كذبات ولا هذا، لا كنعطيك داكشي نيشان في الصميم. مثلا انايا ملي تنغلاض كنغلاض كاملة وانا عاجبني الحال الحمد لله. المهم البنات غادي ندخلوا في صميم الموضوع. بالنسبة لهاد الوصفة هذه البنات، انا كنأكد لكم انها كتعطي النتيجة في الاسبوع الاول. الحاجة وحده اللي كنقول لكم هي مثلا انا صوبت الوصفة، صوري راسك اختي، مثلا صوبتها اليوم غتصوري راسك، غادي تبقاي تاكليها كل نهار، وفي التالي ديال الاسبوع عاوتاني صوري راسك وديري مقارنة، وغادي تشوفي من غير انك غادي تعبري وغادي تشوفي ان الوزن ديالك اختي تزاد، كيتزادوا كيلوات. على العموم ان شاء الله غادي نبداو في الوصفة باذن الله. اول حاجة غادي تحتاجي باذن الله، غادي تاخدي ليا اختي كاوكاو، وغادي تاخدي ليا اللوز، وغادي تاخدي ليا الكركاع، وتاخدي ليا الزنجلان، وتاخدي ليا الحمص. هادو اختي غتاخديهم ليا. شوف اختي ما تقوليش ليا انه ما عندكش، انا ما قلتش لك غتاخدي مثلا 20 درهم ولا 30 درهم من الحاجة، خدي على القياس ديالك. خدي اختي غير 10 دراهم ولا 15 درهم من الحاجة. الزنجلان اختي خدي غير 3 دراهم، انا كنمشي مع الفقراء ومع البسطاء. عندك اختي الفلوس بسطامك عامر، خسري على راسك وخدي اختي يعني خدي لك تبارك الله، خدي 30 درهم، خدي 40 درهم، ما كاين باس، قد ما انت صوبتي مزيان. قلت لكم بسم الله باش نبقى نتذكر. اللوز، الكركاع، كاوكاو، الحمص، هادو غتاخديهم ياك. الحمص خديه مقلي ما يكونش فيه الملحة، ولا نتيا خديه وحمريه في الفران. كذلك كاوكاو غادي تقشريه، خدي داك الكاوكاو اللي كيكون مقشر حتى هو حمريه، اللوز حتى هو يحمريه، الكركاع غسليه ومسحيه ودخليه غير شوية في الفران، غير شوية صافي وحيديه. الزنجلان حتى هو غادي تاخديه، تاخدي نيدو، sachet ديال نيدو، وتاخدي اختي نيسلي الحليب المركز، وغتاخدي قرعه ديال الشكلاط. قرعه ديال الشكلاط خدي الغالي ولا الرخيص اللي بغيتي. انا البنات باش نكون معكم واقعية تناخذ هذيك العادية ديال 360، الشكلاط الكحل. بغيتي تاخدي هذاك اللي فيه الابيض والكحل خديه، المهم انت الشكلاط اللي كيعجبك وعلى قد الجيب ديالك. المهم راه النتيجة غادي تعطيك سواء بالشكلاط الغالي ولا بالشكلاط الرخيص. والمكون الاساسي البنات غتاخدي ليا نورافيت zéro، غتاخدي ليا قرعه راه دايرة 13 درهم، وغتاخدي ليا سميتو نورافيت حبوب صافي فانيد. نبداو ان شاء الله في التطبيق. غتاخدي ليا اختي واحد الزلافه ياك تكون كبيرة ولا بانيو ولا المهم شي حاجة نقية زوينة كتحطي فيها. كتكوني طحنتي اللوز وطحنتي الكركاع والحمص وكاوكاو والزنجلان، هادشي كله راه كطحنتيه ودرتيه في ديك الزلافه باذن الله. غتزيدي عليها ديك البواطه كاملة ديال الشكلاط غتزيديها، وغادي تزيدي ان شاء الله هذيك ال sachet ديال النيدو. خدي هذيك الكبيرة شوية، كاينه ديال 120، خدي انتي جوج ديريهم. كتاخدي نيدو كتزيديه حتى هوايا، كتزيدي الحليب المركز حتى هوايا كتزيديه. كان عندك حليب مركز ديريه مزيان، ما كانش ماشي مشكل، يعني كانت التكلفة شوية غالية عليك ما ديريهش. وغادي ديري القرعة ديال الشكلاط، وغديري القرعة ديال ال sirop كاملة ديال نورافيت غتكبيها، وداك الفانيد اختي ديال نورافيت غادي تدقيه مزيان وغديريه، غتزيدي على داك الخليط وغادي تخلطي داكشي مزيان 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 مزيان، وغتخليه في ديك البواطه. بغيتي شوفي اختي بغيتي تخليه سائل زيدي غير الشكلاط وراه غيكون سائل، تبقاي دهني بالخبز ولا تاكلي هكا معلقه اللي بغيتي. اولا انا صراحة كتبع المرات كنديرو بحال، يعني كنديرو شوية عاقد، كنديرو بحال الشكل ديال الحلوة هكا محربله وتناكلها، وبعض المرات كنديرو في الخبز. المهم حيت هو بنين ما غتشبعيش منه. انا راه كنت كنبغي ناخذ غير وحيده، معلقه وحيده كنصدق شاده البواطه ما تنطلقهاش. المهم البنات هاد الوصفة هادي راه غادي تطلع ليك اختي رخيصة. خدي اختي مثلا المكونات ديال الكركاع واللوز والحمص وداكشي، خدي غير 10 دراهم، 10 دراهم على قد تجيبك نتيايا. ال sirop راه قلت لك داير 13 درهم، يعني هاد المكونات كاملين اللي قلت لك عليهم راه رخاصين. والنتيجة البنات كنقول لكم في الاسبوع الاول غتبان لك النتيجة. شوفي اختي انت اللي كتشوفي فيا وانت خويا اللي تتشوف فيا، اقسم بالله العلي العظيم الى هاد الوصفة مجربه مجربه 100%. انا البنات راه غادي نحط لكم ان شاء الله الصورة كيفاش كنت قبل وبعد، وكنت تشوفوني فاش يلا ولدت مع الرضاعة والولاده، ولا سمحوا لي الوحم كان صعيب جاني، وحق الله الا كنت ضعفيت بزاف اللي شافني ما تيعرفنيش، ولكن عاود درت هاد الوصفة هادي والحمد لله اللهم لك الحمد. غير دابا عاوتاني مع كنت فتحت وداكشي دايرة عاوتاني الريجيم وهذا، يعني ما تنقرب لتا شي حاجة، كنحاول انني ما ندير حتى شي حاجة حتى نكمل الريجيم ديالي الصحي، ومن بعد ان شاء الله غنوض حتى انايا وغندير هاد الوصفة باذن الله، وغادي نرجع ان شاء الله، نرجع بها الطاقة ونرجع بها الحيوية ونرجع بها صحتي باذن الله. ما كاينش فينا البنات خواتاتي والامهات ديالي وخوتي الدراري، مع الاحترام لكم جميعا، يعني ما كنبغيوش يعني نهتموا بالصحة ديالنا ونبانو حتى حنا عامرين، واللي لبسناها تواتينا واللي لبسناها يعني تجي معانا. هاد الوصفة البنات المهم ملي كتستعمليها في الفطور، كتفيقي كتاكلي معلقه ياك، راه كتحلك الشهية، كتجلسي واحد نص ساعة كتحلك الشهية. عاوتاني ملي تبغي تغداي كولي واحد المعيلقه قبل بواحد ربع ساعة ولا نص ساعة، كذلك العشاء، وغادي تشوفي اختي راه النتيجة خطيرة، غتولي تاكلي ما تعقلي، غتولي تنوضي بالليل تقلبي على الماكلة، والنتيجة اختي راه دغيا كتبان، وما كتبانش لك غير في الوجه ديالك، لا سمحوا لي، كتبان لك في الذات ديالك كاملة. ملي كتبداي تغلاضي كيبداو لك الحنيكات، ايدياتك، صبعانك من هنا، المناطق الانثوية، الرجيلات ديالك كاملة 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 كتبداي تزيدي في الوزن في هذوك المناطق. وان شاء الله كنتمنى انكم تجربوا هذه الوصفة لانها خطيرة وواعره.